السلام عليكم اخوان. اخوان، حبيت اعطيكم معلومة عن التحديثات الاخيرة. جهاز بي ان سات، جهاز الميديا ستار، بالتحديثات الاخيرة اكو امكانية انه تشوف او تعرف وين منقولة المباريات. اخواني، هسه انا هنا على قناة 11، دخلت على قناة المعلومات، ما طلعت القناة بالبداية لكم حتى لا نخاف من الحظر. من قناة دليل المعلومات تدخل عليها، وراها تضغط favorite، المفضلة. طبعا شرط لازم تسوي نظام القنوات على Channel Max، مو النظام الاعتيادي بدون Channel Max، لازم تفعل ال Channel Max. هاي اخواني، تدخل على من زر ال I page، يعني معلومات، information page، معلومات الصفحة، طلعها بالبداية، وراها تضغط دقمة زر favorite. شوف اخوان، يعطيك كل مباراة وين على اي قناة منقولة. شوف هسه، بس اريد اوضح لكم الصورة. شوف هسه عندك هنا هاي سيلتا فيجو منقولة على you can watch ارينا سبورت 2، ماكس سبورت، بي ان سبورت ماكس، نوفا سبورت. هذني البلقان، ذني القنوات الناقلة. نجي على القناة، على المباراة وراها، بروسيا منشن جلادباخ. شوف اخواني وين القناة المنقولة. you can watch بي ان سبورت 1 فرنسية، و3 العربية، وسبورت 1 اعتقد على الهسباسات. هاي القنوات، لاحظ اخوان، باريس سان جيرمان مونبلير، هاي الدوري الفرنسي، هاي القنوات. شوف اخوان، Spanish ليغا، الدوري الاسباني، سيفيليا وفياريال، هاي القنوات، 11 سبورت 2 ونوفا سبورت 1، كلهن ذني. هسه نجي هذا توقيت لاخ. شوف توقيت لاخ، هاي المباريات. شوف البريمير ليج 24/8، يعني يوم السبت 2:30، مباراة برايتون ومانشستر يونايتد، وين منقولة؟ لاحظ اخوان، ارينا سبورت 1، نوفا سبورت بريمر، كانال فوت على استرا 19. نجي الدوري الالماني، اف سي اوكسبورغ وفيردا بريمن، هاي القنوات. فهاي خدمة ممتازة جدا. احنا دائما نبحث وين منقولة، فانت روح على اي قناة بها معلومات. هسه انا هاي على الهوت بيرد قناة 11، دوس ال information page، وراها دوس ال favorite، زر ال favorite، راح يعطيك جدول المباريات والقنوات الناقلة. شوف هذا توقيت ثالث، شوف هنا اف سي بورنموث نيوكاسل يونايتد يوم 25/8. شوف هو معطيك 23، يوم 24، يوم 25، هاي المباريات والقنوات الناقلة. لاحظ اخوان، كل قناة والناقلة الها. هسه مباراة ريال مدريد الملكي، شوف الملكي وبلد الوليد، هاي القنوات الناقلة. منا تصير بالجهة الثانية بين الفرنسية، والثالثة نوفا سبورت 3، وتنزل بعد هاي مال يوم 25 كلها. دوري الفرنسي، نانت اوكسير، نيس وتولوز، ستراسبورغ ستاد رينز، ليفربول برينتفورد. المهم فهي خدمة كلش حلوة ومفيدة، تخليك تعرف توقيتات المباريات والقنوات الناقلة. فقط تدخل على أي قناة بها خدمة معلومات، لازم بالبداية تفعل ال Channel Max. خليني اراويكم منين تفعل ال Channel Max، ضروري اخوان تعرف. هسه نجي اخوان شلون نفعل ال Channel Max حتى نستفاد من القنوات الناقلة وتوقيتاتها. منيو، ضبط النظام، اعداد ال Channel Max، هاي تلقاها توقف وطيها تشغيل، لان يسويها نفس هاي القائمة بالضبط حتى تستفاد من معلومات توقيتات والقنوات الناقلة. ان شاء الله اخوان الفكرة واضحة. شكرا جزيلا.